السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا بالاخوات المشتركات الغير مشتركات معنا في القناة. اللي ماشي مشتركين معنا في القناة اشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد. بعد غيبه طويلة هاني وليت لكم بجديد، حاجة جديدة. المهم غيبت عليكم لبعض الظروف نتاع الخياطة. شوية راكم عارفين كاين بعض المرات الخياطة كيما نقولوا هذه تجيك واحد ال moment اللي يقولوا الخياطة ما تقدريش تخيطي، انت تبغي تخيطي لكن هاربه منها. صرات لي هذا المشكل والحمد لله راني مريت به، راني نمر شوية بشوية. وقعت لي مشاكل في الخياطة بزاف هاد السيمانة، ما قدرتش نفوت لكم الفيديوهات على اليوتيوب. خيطت غير هكا، ما قدرتش نخيط باش نهضر، راني عادة شوية هكا وراني عاد راني خارجه من هاد، راني نخرج من هاد الازمة شوية بشوية. مرات شفتوا الخياطة نروح تجي ثقيلة، تقال على الواحد باش يخيط، والحمد لله كي تصرا كي العين كي مانيش عارفه كل واحد وكيش يسميه. المهم جيتكم ما نطولش عليكم، جيتكم بطريقة جديدة، طريقه جديدة نتاع tenue، والسروال نتاعها ماشي كراكو، هذا tenue، كاين tenue وكاين الكراكو. هذه tenue بسروال سروال دزيري نتاعها اشوف، لكن انا مانيش غادي نخدمها بالسروال، غادي نخدمها سروال كلاسيك. الزبونه اللي جابت لي قالت لي خدمي لي، نخدم لها، قالت لي خدميها لي بالكلاسيك. المهم هاي ال tenue تاعنا، la veste اللي تجي من الفوق، ها تجي هنايا large من تحت، شوف تجي هنايا عريضة، تجي بهذه الطريقة، وهنا تجي col bateau، هاي هنا تجي col bateau. نعطيكم راني دايرة ال patron، ال patron اللي موجدته نعطيكم العبر هنا. هذا الخلف، ها هو الخلف تاعنا، كل واحد ويدير العبر نتاعه. هاي هنا راني دايرة الخلف ودايره الامام. هنا راه مطوي، نقولوا راه مطوي على زوج، فيها 18 سنتيم، ها هي 18 سنتيم. ومن بعد نزيدوا لها منا الكمام تاعنا يجيو هنا لاصقين، يجيو زايدين واحد الربع صباع هنايا، يجيو هكا، يجيو واحد الربع صباع هنا. هاي هنا درت قلت لكم 18 سنتيم، كل واحد يدير على حساب العرض نتاع الكتاف تاعه. هنا هاي هنا باش نديروا هذه هنا ننزل هذه الخلف، ننزل بزوج سنتيم بهاد الطريقة. هاي قلت لكم هنا باش ندير الحرده نتاع الخلف، هاي هنا نديرو الحرده نتاع الخلف بهاد الطريقة. شوف تنزلوا زوج سنتيم، وهنا هذا نصف نتاع الابط، ماشي الابط كاع كامل، الحرده كاع كامل. قلعين قلعت منها، قلعه منها واحد 3 صباع هكا، 3 صباع يكونوا مقلوعين واحد 3 سنتيم هكا. هنا شوف نزلوا هنا، ننزل باش ندير الدورة نتاع الصدر 15 سنتيم، ها هي ننزل ب 15 سنتيم ونديرو الدورة نتاع الصدر هنا باش ديروا الدورة نتاعكم نتاع الصدر. الدورة نتاع الصدر 27 سنتيم ونص، كل واحد يدير العبر نتاع الدورة نتاع الصدر اللي عنده. ها هي هنا الطول فيها ندير لكم شحال فيها طول. هنا طول فيها 60 سنتيم نتاع الطول، وهنا العرض فيها 44 سنتيم، 44 سنتيم راها مطويه على زوج بهاد الطريقة. هنا شوفوا كيش تخرج هنا، هاي تخرج باش ديروا هاد هنايا باش تجيكم هذيك التقويسه هكا بهاد الطريقة تجي باش ديروا هذيك التقويسه هنايا باش تقوسوا. تنزلوا هنا هاي، وهنا ديروا ال évasé هنا تدخلوا هنايا، شوفوا شحال تدخل، ها هي منا لهنا نديروها راها قد قد هنا، ها 18 سنتيم، هذه 18 سنتيم تدخلوها هنا. هذه شوف منا لهنا على حسب ما درنا ال évasé 18 سنتيم، 18 سنتيم. دوك شحال دخلت هنا؟ دخلت هنا بزوج سنتيم منا، هاهي منا 1 سنتيم وتهودوا زوج سنتيم، زوج سنتيم، هاي حتى تكملوها زوج سنتيم وديروا هكا بهاد الدورة هاي، وتنزلوا évasé، تنزلوها حتى لتحت. وهنا باش نديرو les princesses هنا، هاي شوف هاي هنا. دائما نجيو هنا نديو تقريبا الوسط، تبغيو تديو الوسط، تبغيو تديو النصف، تبغيو تديو فيها على ثلاث انواع. هاي نوصل على حسب هنا ونحبس، ما نقصصهاش حتى لهنا. هذاك الاختيار اللي كنت تقدروا تقصوها، لكن معليش نقصو غير هنا ونوليو نخيطوها باش نديرو les pinces. شوف هنا هاهي 8 سنتيم، هاهي هنا 8 سنتيم، هنا 8 سنتيم، ومن هذا اللي بقى لكم تبقى لكم 16 سنتيم. وباش ديروا هنايا شوف ها بهذه الطريقة، هنا 8 سنتيم وتقوسوا بهذه الطريقة. ها هي هنا تدخلوا الوسط، تجيو هنا شوف هنا 11 سنتيم، ها هي هنا 11 من هنا لهنا شحال تجيكم هنا هي 18 سنتيم، هذيك 18 سنتيم تقوسوها. ها شوف 18 سنتيم، 16 سنتيم، 15 سنتيم، هنا 18 سنتيم قلت لكم. ها تهودوا نزلوا شوية 16 سنتيم، نزلوا شوية 15 سنتيم، نزلوا شوية 14 سنتيم، نزلوا 13 سنتيم، نزلوا 12، تنزلوا 11. هاي كي تنزلوا هنا 11 سنتيم، هذه كاع لتحت 11 سنتيم. شحال باش تصيبوا 11 سنتيم؟ منا ها منا لا هنا 11 سنتيم باش توصلوا ل 11 سنتيم وتنزلوا كاع هذه من هنايا يبقى لكم منا 11 سنتيم. نزلت 43 سنتيم، عند 43 سنتيم حبست. هذا هو ال patron تاعنا نتاع الخلف، هذا نتاع الامام ها هو راني قصاته. نتاع الخلف ما نقصاش، تاع الخلف غير تما وندير pinces، ندير les pinces. هاي نتاع الامام نقصه، ها هو نتاع الامام. شوفوا هنا هذا هو نتاع الامام. نتاع الامام كيما عطيتكم هذاك العبار تهودوا 8 سنتيم وديروا ال pinces نتاعو هنايا. ندير لكم الفصاله نتاع الطريقة تاع الكمام باش تجيكم الطريقة سهلة. هاي شوف هاي ال patron تاع الكمام تاوعي. ها هذا ال patron نتاع الكمام. ندير هذا البقد بهذه الطريقة، تطراسيو الكمام تاعكم، تطراسيو الكمام عاديا كيما تقصوا الكمام نتاع قندوره ولا. هاي بهذه الطريقة. نديرهم رواقع هنا. ها هما الكمام نتاعنا العاديين. هنا ها كمام عاديين هادو قلت لكم تقصوهم كيما الكمام. ها هنا بهاد الطريقة. درك كيفاش ديروا تجيو هنا. هنا الكمام تاعنا العاديين ننزلوا هنا، ننزلوا 2 سنتيم. هاي ننزل هنا ب2 سنتيم، وباش نقصص من ندير 8 سنتيم. هاي هنا من لهنا 8 سنتيم بهاد الطريقة. هاي يقعدوا لنا الكمام تاعنا قلت لكم يقعدوا عاديين. هذه نقلعها، هذه دروك نقلعها نقصوها. هذه نقصصها ونقصص الكمام تاعنا. ها هما الكمام، هاني خدمت كمام. هادو هما الكمام نتاوعها. ها هما هنا. تعبروهم على حساب الباط اللي كنتو خادمينه، يجيو خاصكم يجيوكم على حساب الباط. ها هي هنا كي تسرحوهم يجيو على حساب الباط. نديرو الطريقة نتاع الفصاله في القماش. ندير هنا في القماش.